كل هالصرف على هاي البرامج وما قادرين تطلعون برنامج تحكي بيه الناس؟ اي استاذ، اني عندي الحل. وشنو هذا الحل؟ اي استاذ، نجيب مقدم من هذول اللي بالشارع يحشش ويقلد على الناس ونسوي لنا برنامج يطش. خوش فكرة. اي استاذ، هذا الوكيت للتافهين صار، حشاك. هو هذا التفكير اللي أريده، تفكير خارج الصندوق، هو هذا الصحيح. بس منين راح نجيب هذا المقدم؟ يا معود استاذ، مكومين صايرين 4 ب1000. بس بالأول نسوي له حلقة تجربة، إذا البرنامج مطش نلغيه، وإذا ضرب وطش وجاب مشاهدات نكمل وشبعك فلوس أنت وهذا الإعلامي. والله ما تسكت انت، البارحة ساعة وانا انتظر بيك وانت ماكو، ملتهي فاتح لي بث بالتيك توك. السلام عليكم، الله يساعدكم شباب، اخباركم اموركم؟ ان شاء الله بخير. هلا بسعدون، عاش من شافك عمي، على كيفك، درينا بيك اعلامي بس مو هيج. ايه والله يا شباب، مشغول ليل مع نهار. عمي قول يا الله، ترى انت ناسينا فرد مرة، بس مثل ما قلت لكم اني اشغال وجدا ملتهي. جاي عليكم بشغلة كلش مهمة، اني ادور على اعلامي شعبي. اسمعوا السالفة من البداية للنهاية. عفوا، تدور على اعلامي واني موجود؟ مو تدري بي اني اصور على التيك توك؟ اخذني وما راح تندم. ها هي نجربك ونشوف. اي بس شنو هذا البرنامج؟ اسمع. ها استاذ، اني ترى كنت صاحب محتوى، بس اكو ناس بالدولة حاربوني وعفت للمحتوى. أها، عرفت شنو محتواك، بس احنا هم شي عندنا بطشة. بس قل لي شنو نظام عملك؟ جنك على طشة وشهيرة استاذ، انا اعلامي اخر قصة، يعني تحديث جديد، راح اشتغل لك الناس تقليد وونسة واسوي لك بلبلة بالشارع. حلو، فكرتك وصلت، يعني انت تخلي الناس تحكي عليك ومن خلالها تجيب مشاهدات. حلوة الفكرة، عاشت ايدك. السلام عليكم حجي، الله يساعدك. وعليكم السلام. حجي هاي شنو؟ شو لابس وكاشخ، ايش عجب؟ شنو العجيب بالموضوع؟ احنا الشعب العراقي من يومنا هندام ومن اكثر الشعوب اناقة، بس ظروفنا هي اللي صعبة. حجي انت شنو شغلك؟ تشتغل لا لو عاطل وعلى الرعاية؟ اني بروفيسور في علم الفيزياء. انت؟ اي نعم اني، ليش مستغرب؟ اي واذا هي شنو هي الفيزياء؟ وهسه انت اكيد فقر ولا فلس ولا عانة عندك، وفوقها التعيين ماكو. انت منو اللي قال لك اني ما عندي تعيين؟ اي واذا متعين، روح حجي خلصنا من هاي السالفة، الله ينطيك، ترى قلوبنا خلصانة. ويانا مواطن فقير ولاعب الدنيا بيه جولة وطالع للعمل من الصبح، الله يساعدك. ويساعدك. انت من وين؟ يعني شو تشوفني من وين؟ من الصومال؟ غير من العراق. زين انت تشتغل؟ انا اشتغل حمال بالشورجة. بالله هو هذا هم شغل؟ هسه اكيد تقول الشغل عاوي وكاتلني الافلاس ووجع راس. اي والله، شغل ماكو وحيل قليل. وعساها لا اكو شغل، 24 ساعة تتبجبجون بالاعلام. قطير لك، انت هم اعلامي؟ ايه اعلامي، وغصبا ما على راسك. هو المواطن راسه 24 ساعة بالموبايل وملتهي، ويقول لك شغل ماكو، يدعوه للصخام وبعدين دور شغل. ايه ويانا شاب من هاي الشباب التعبانة. انت شنو شغلك؟ اني طالب جامعي. وهي شنية الجامعة؟ صارت حاجة بربع، ياهو الجاي دخل جامعة، اللي يفتهم والما يفتهم، وانت اكيد من هذول اهل الواسطات، نجحوك كلاوات وطلعوك. راح اقول لك كلمتين: لو نظر الناس الى عيبهم ما عاب انسان على انسان، بس انت جاهل وكل واحد يشوف روحه هو وغيره لا. زين عيني، وانت شو مكمل دراسة؟ اشو ياه الجاي صاير اعلامي بروسنا. شوف، هذا اكبر دليل على انك جاهل ومقضيها واسطات. روح عيني، هيجي لقاءات ويا هيجي ناس تعبانة ما تنراد. ياهو الجايك ونافخ روحه اني طالب جامعي، واذا طالب جامعي قابل قحط. ألف ألف مبروك على نجاح البرنامج. راح انطيك شيك ب50 مليون دينار وعقد لمدة 5 سنوات، وبرنامجك مستمر، تستاهل. تهاي بهاي لك ياخد جاي صاير اعلامي، لا والناس اتصور وياه، لا قيم الرقاه لك صدق، لا قالوا هذا وقت التفاهة.